السلام عليكم la famille ديالي، ومرحبا بكم في قصة جديدة. la famille ديالي، سنة سعيدة وحلوة وفانيدة. كنتمنى تدوزو هاد العام احسن من العام اللي فات. كنتمنى تدوزو هاد العام بخير وعلى خير، وديروا حوايج اللي ما درتومش العام اللي فات، وتصنتوا القصص في هاد العام اكثر من العام اللي فات. وكنحبكم بزاف من القلب ديالي. وهاد العام ان شاء الله غادي يكونوا غير القصص ديال الرعب صافي. المهم la famille ديالي، سنة سعيدة، وكنتمنى تدوز عندكم بخير وعلى خير. وندوزو دابا للقصة. السلام عليكم خوتي، انا سميتي اسامة وعندي 20 سنة، كنسكن في مدينة الدار البيضاء. غادي نبدا لكم بالليلة ديال راس العام اللي فاتت. انا كل عام الوالد والوالدة والخوادرية الصغيرة كنمشيو عند الخوادرية الكبيرة، ديما كتعرض علينا باش نمشيو عندها في راس العام. ولكن داك العام انا ما مشيتش، بقيت بوحدي في الدار، حيت كنت ناوي على واحد ال plan. انا واحد الدريري صاحبي سميتو حمزة، كنت داير انا وياه غير نمشيو للدار ونديرو داكشي ديال الهالوين، زعما نرسمو في وجهنا ونديرو الشمع ونديرو داك التخربيق ونشعلو الفيديوهات ديال الرعب ونبداو نقولو ها هو. المهم نخلقو السعادة والرعب في نفس الوقت. نديرو ليلة ديال راس العام على شكل هالوين. بالنسبة للناس اللي ما عارفين شنو هو الهالوين، هي داك الليلة اللي كيلبسوا فيها الناس حوايج كيخلعوا وكيبداو يحتفلوا. صافي كيف مشى الوالد والوالدة والخوادرية، وانا نصوني للدراري صحايبي حمزة. قلت لي فين حمزة؟ قال لي فين اسامة؟ قلت له اش راه مشاو للدار، امتى غادي تجي؟ قال لي الليل وغادي نجي. قلت لي صافي على مولانا. بقيت مريح شاد ستون كنوجد في الشمع، وكنت télécharger شي فيديوهات كيخلعوا، حيت هذيك الليلة بغينا تكون ديال الرعب. صافي بدات كطيح في الظلمة وانا نسمع شي واحد كيدق. طليت من الفوق، هو بالي حمزة، وانا ننزل باش نحل ليه. حليت ليه قلت ليه طلع طلع، هو تما طالع كنجيب معاه بزاف ديال التخربيق. وحنا نطلعوا للدار، مشينا للبيت ديالي direct، ريحنا وشعلنا الشميعات وحنا نبداو نرسمو في وجهنا. بدينا كنرسمو داكشي اللي كيخلع. المهم انا رسمت في وجهي داكشي ناضي كيخلع، وليت كنبان بحال شي زومبي تماما. هو بالي حمزة كرسم في وجهه بلي غير كيخربق، وانا نبدا نضحك عليه وانا نقول واه حمزة واش داكشي يا صاحبي اش كتخربق تما؟ قال لي رسم ليا اسامة رسم. قلت لي واخا، وانا نقول قرب قرب، وانا السباغه وزيد كنرسم ليه في وجهه. في الاول بديت كنرسم من يدي، بغيت نردو شي زومبي خطر كيخلع، ولكن مني بديت كنرسم جا عندي الوسواس، بدا كيوسوس ليا. قال لي انت اش كترسم اصاحبي؟ انت زومبي هو زومبي، واش انت مريض ولا مالك؟ وانا نفكر مع راسي قلت شنو غادي ندير. عاد هضر معايا الوسواس عاوتاني، هو يعاود يقول لي، قال لي داك الابليس دير لي قرينات ردو بحال الجن. ديك الساعة يطيح لي فكرة، قلت علاش ما نردوش بحال الابليس انا كاع، وانا نزوق لي راسو بالحمر، حمرته مزيان، وانا ندير لي قرينات ودرت لي فمو كبير كيخلع. في ذاك اللحظة عاد كبر لي حمزة غير ابليس. انا كنرسم وكنضحك، وحمزة كيشوف فيا يقول لي واه، يقول لي واه اسامة انت مالك اصاحبي شنو كدير لي في وجهي؟ واحد شوية بدا كيدفع فيا وانا كنقول ليه لا لا اصبر اصاحبي صبر، هو كيدفع تخلع. قلت ليه انت مالك اصاحبي مخلوع؟ قال لي صاحبي راك انت اللي كدير داك الضحك ديال الشياطن. صافي قلت ليه انا ساليت. هو يمشي يشوف راسو في المراية وهو يتخلع، عاد كيبان لي راسو بحال الجن بحال الابليس. قال لي صاحبي شنو هو هادشي شنو هو هادشي؟ قلت ليه رسمتك الهالوين. قال لي يا صاحبي هاد الرسمة اللي رسمتي لي مشؤومه صاحبي، غادي تتبعني هاد العام الجديد. قلت لي ما تخافش اصاحبي غنخلقوا السعادة وغتمحي داك الشيء. المهم صافي بديت ديك الليلة عندنا كنتفرجوا في الراب، تخلعنا. انا بعدها تخلعت على الجاد. اما حمزة بات عندي ديك الليلة ما قدرش يمشي لدارو، تخلع على الجاد ولا كيقفقف في الخلع. المهم بقينا كنتفرجوا في الافلام وفي ديك اللقطات ديال الخليعة ديال الجنون. ومني وصل الوقت ديال النعاس صافي قلت لي سير ريح في ديك اللحافه، وانا نريح في الحافة اخر باش ننعسو. كيف طفينا الضو يلا بدينا ننعسو، وحنا نسمعو التقرقي في كوزينه. انا ديك الساعة صحاب لي حمزة هو اللي مشى الكوزينة، وحتى حمزة كيصحاب لي انا اللي مشيت الكوزينة. بقينا كنتسناو، بقينا كنسمعوا في التقرقيب، وانا نعري راسي وقلت لي واه حمزة انت شنو كدير اصاحبي في هاد الليل؟ عاد تجاوبني الصوت ديال حمزة كيسمع ليا حدايا، قال لي انا هنا صاحبي، راك انت شنو كدير؟ وانا نقول له انا غير هنا في فراشي كاع ما نط. ويقول لي بصح؟ قلت لي هو يتخلع وتا انا تخلعت. قال لي يا اسامة شعل الضو صاحبي شعل. وانا نوض بالخف شعل الضو. كيف شعل الضو بقى داك التقرقيب كيتسمع. وانا نوض وقفت، قلت لي حمزة تبعني. قال لي واخا. وانا نهز واحد الزرواطه عندي تما في البيت كنديرو بها داكشي ديال الهالوين، وانا تما غادي بشوية. ديك الساعة انا كنت مخلوع حيت عارف ما كاين حتى واحد في الدار من غير انا وحمزة. حمزة بدا كيهضر معايا بشوية كيقول لي اسامة شنو هو هادشي اصاحبي؟ شنو هو الحبس عندك هنا؟ واش امك جات بوك جا؟ قلت ليه لا صاحبي ما كاين حتى واحد. قال لي علاش كتخلع فيا علاش؟ قلت له انا مخلوعه صاحبي انت ماك مريض. قال لي صافي يلا سير. تمينا غاديين بشوية، غير وصلنا للكوزينه هو يغبر داك التقرقيب ما بقاش. بديت كنقول واش كاين شي واحد، وليده والوليد والبرهوشه زعما على اختي، والو ما جاوبنا حتى واحد. دارنا في كوزينه وما بان لينا حتى واحد. ويقول لي حمزة، قال لي ياك ما عندكم الطوب هنايا؟ قلت لي راك انت اللي داير بحال الطوبه ودي سكت. هو بدا كيسب فيا كيقول لي ماك دابا كتسب مالك شنو درت ليك؟ وانا نقول لي انت مالك كتقول لي الطوبه؟ واش حنا هاد الوقت ديال الطوبه راه جن هذا صاحبي. هو يتخلع قال لي عندكم الجنون. قلت له شنو بان لك وحنا الليل كامل وحنا كنديرو داكشي ديال الهالوين؟ هو يتخلع قال لي اسامة انا غنمشي للدار، هو كيسكن غير حدانا. قلت لي لا بقى معايا يا صاحبي. قال لي لا. هو تما غادي كيجري بغا ينزل، وانا نسبقو كنجري. مشيت سورت الباب وانا نقول الله لمك لا مشيت لشي بلاصة بغيت نبات هنا. هو يتخلع كان غادي يبدا يبكي ليا، وانا نقول يا صاحبي غير كنضحك معاك راه ما كاين لا جنون لا التوزه، راه غير شي طوبة. قال لي بصح؟ قلت لي قلت لي يلا نطلعوا. صافي طلعنا يلا بغينا ننعسو، عاد كنسمعوا التقرقيب عاوتاني. انا تخلعت هذيك الساعة وحمزة حتى هو تخلع، ما بقيناش قدرنا ننعسو ديك الليلة. وانا نشعل المزيكا، شعلت الشعبي باش نخلقوا السعادة. صافي كيف شعلتها وحنا نريحو غير واحد شوية ونعاس، نداني انا بهذا الناس. فقت مع الصباح حليت عينيا وانا تلفت لحمزة لقيتو كاع ما ناعس، كان حل عيني وعيني كيبانو زرقين وداخلين بحال كاع ما ناعس. وانا نقول لي حمزة مالك اصاحبي؟ ما بغاش يهضر معايا، وانا نمشي نقرب ليه سرت عليها بالطريش كنطرش معاك نقول وحمزة مالك اصاحبي ياك لاباس واش جاتك الطوبه؟ هو يشوف فيا وهو يتخلع قال لي اسامة. قلت لي نعم. قال لي البارح ما جا عندك حتى واحد؟ قلت لي لا. قال لي ما وقفش عليك ديك خونا؟ قلت لي لا. شكون؟ قال لي بابا نويل. وانا نبدا نضحك وانا نقول لي انت مالك اصاحبي تدير عقلك وخارجوا عليك كوميكات اصحابي. عاد تبدا حمزة كيحلف ليا كيقول لي يا صاحبي رجع عندي. قلت له يلا شنو بغى من عندك؟ قال لي ما عرفتش، راه وقيلا هو اللي كان كيقرقب البارح جا بقى حاضيني ما خلانيش الناس، غير كنت لفت ليك بدا يضحك. وانا نقول له حمزة انت دير عقلك اصاحبي يلا سير في حالتك لداركم، سير تجي لك الطوبه. هو طلع ليه الدم ديك خسر في الهضرة كيقول لي يا صاحبي انت ما راجل ما والو انت غا برهوش. وقلت لي راك انت اللي برهوش كتقول لي بابا نويل، واش حنا ديال بابا نويل؟ واش حنا ديال سانتا بروز؟ هو يطلع لي الدم ويقول لي ها داك السيرود. شد من عندي السيرود ونزل حل الباب ومشى في حالاته. صافي من تما ما بقاش جا عندي للدار. واحد النهار وانا نمشي عنده كنقلب عليه، مشيت عنده للدار كندق عليه، خرجت لي الوالدة عنده. قلت له واش كاين حمزة؟ قلت لي كاين. وهي بدات تعيط لي وحمزة خرج تكلم. قال لها لمن؟ قالت لي اسامة. هو قول لها قولي ليه راه ما كاينش. ويجي عندي امو قالت لي يا اسامة. قلت لي راه قال لك ما كاينش. وانا نبدا نضحك وانا نقول انا غادي نطلع. قالت لي واخ. وانا نطلع كنجري عند حمزة، بديت كندق عليه في الباب ويقول شكون؟ وانا نقول papa Noël. هو بدا يسب، قال لي اسامة سير في حالاتك الله يحفظك، مابقاش تجي عندي للدار، صافي سالينا. وانا نحل الباب، قلت لي شنو سالينا صاحبي؟ قال لي انت صاحبي داك النهار درتي لينا بحال هكاك وهادي وديك. وانا نقول لها صاحبي غضحكت معاك ديك الليلة، راك انت اللي كنتي تقول لي papa Noël. هو بدا يحلف ليا عاوتاني، كيقول لي الله الا شتو. المهم انا قلت صافي نطيقو، صافي بالخف هو يتصالح معايا وحنا نعيشو السعادة داك العام بخير وعلى خير. وهي توصل واحد الوقيته بدينا كنفكروا في الليلة ديال راس العام الجاي، زعما اللي جاية، بدينا كنفكروا نديروا شي حاجة professionnelle، زعما شي حاجة واعرة. في داك العام كنا كنقراو وتعرفنا على واحد الدريري جديد، وحتى هو كيسكن غير تما في الدروب حدانا، ومع الزهر اللي عندنا تا هو عزيز عليه داك الشيء. هو دريري كيبان professionnel زعما مجهد، وعنده شي ماسكات واعرين ديال الهالوين، داكشي كيخلع، داكشي انا شفتو تخلعت، عقلي فرفر. صافي بدينا كنفكروا شنو غادي نديرو العام الجاي، وانا نعاود نقول لهم جو عندي الدار عاوتاني، حيت انا الحاجة الزوينة اللي عندي هي موالين الدار ما كيكونوش، كنمشي يدوزو راس العام عند الخوادريه. كيف قربت ليلة راس العام صافي اتفقنا يجوا عندي للدار، انا وصحيبي حمزة وداك الدريري. صافي اللحظة اللي مشاو موالين الدار خرجوا مشاو سافروا عند خوادريه. قربت العشية وانا نعيط لحمزة في التليفون، قلت لي فين حمزة؟ قال لي فين اسامة؟ قلت لي راه موالين الدار مشاو. هو فرح قال لي مزيانه. قلت لي صافي نتشافوا في العشية. يلا بغيت نقطع ويقول لي اسامة اسامة. قلت لي نعم. قال لي راه ما قلتش ليك راه كاين واحد الدريري اخر ناضي علينا حنايا وناضي على صحيبي حتى هو. قلت لي شكون هاد خونا واش كنعرفو؟ قال لي لا ما كتعرفوش، كنعرفو غير انا وداك الدري حيت كيسكن حداهم. قلت لي ياك ما خايبة خونا نجي ندخلو للدار يكون شفار ولا شي حاجة. قال لي لا ما تخافش راه ظريف بزاف. قلت له كيفاش هو ناضي؟ قال لي اخويا راه عنده شي ماسكات، راه عنده داك الشي حقيقي. وانا نقول له ويلي. قال لي اه. وانا نقول له صافي جيبوه معاكم جيبوه. قال لي حتى طيح الظلمة وغادي نجو عندك. قلت لي واخا. صافي قديت الستونات قديت الشبع، وانا نحط واحد الحلوة ديما كيشري لي الوالد، زعما كيبغوني انا نحتفل. صافي قديت الستونات جبت الموناضه وانا نريح كنتسنى في الدراري. واحد شوية وانا نسمع الدقان، مشيت كنجري الشرجم وانا نطل. قلت شكون؟ ما بان لي حتى واحد. قلت واقيلا شي باروش دق وهرب حيت ديما كيديروها. غير مشيت ريحت وانا نعاود نسمع الدقان، عاود طليت ما بان لي حتى واحد. وانا نزل مع الدروج حليت الباب. اللحظة اللي حليت الباب وانا ندخلها قفزت من بلاصتي. كيبان لي واحد خونا لابس اللبس ديال papa Noël، كيبان papa Noël حقيقي، ولكن كندير واحد الماسك كيخلع، ماسك حقيقي كيبان. وانا نقول ليه شكون انت صحيبي؟ بقى كيشوف فيا وكيضحك، قال لي بو خنشه. وانا نبدا نضحك وانا نقول له واش انت هو صاحب حمزة؟ قال لي اه انا بو خنشه. وانا نبدا نضحك قلت ليه طلع طلع. هو تما طالع مع الدروج. صافي دورت راسي ما بان لي لا حمزة لا والو. وانا نسد الباب وانا تما طالع. طلعت ريحت بقيت كنتسنى في الدراري. هو مشى ريح في واحد البلاصة، واحد شوية هو وقف وبدا كيدور، بدا كيتسار تما في الدار. وانا نقول له وايا ما تلفتش ليا. وانا نقول له وا صحيبي. هو يتلفت ليا. قلت له شنو سميتك؟ هو يضحك معايا قال لي بو خنشه. وانا نبدا نضحك قلت له يا صاحبي قول سميتك الفري. وبدا يضحك معايا عاوتاني وقال لي بو خنشه. وانا نقول له وا بو خنشه. هو يتلفت ليا بالخف قال لي شنو بغيتي؟ قلت له فين هما الدراري؟ قال لي الدراري؟ قلت له اه. قال لي هما جايين هما جايين هما يدقوا دابا. انا صاحبي غير كيتفلى. وعاد شو انا سمعت الدقان، مشيت كنجري كنطل من الشرجم، كيبان لي حمزة قدام الباب. وانا نزل عنده كنجري. كيف حليت ليه هو بان لي حمزة غير بوحدو، ما شفتش الدراري اللي معاه. وانا نبدا نقول ليه وا حمزة صحيبك صاحبي عالم. قال لي شكون صحيبي؟ قلت لي صحيبك اللي عاودتي لي عليه، جا ضارب واحد اللبس وواحد الماسك يخلعوها صاحبي، مسخوط داك خونا وناضي داك خونا. هو يتلفت للدراري صحابو، هو عاود يشوف فيا قال لي وا اسامة. قلت لي نعم. قال لي على ما كدوي؟ قلت لي على صحيبك صاحبي راه الفوق. قال لي شكون صحيبي صاحبي؟ هما الدراري فينهم؟ وانا نخرج راسي من الباب وما بانليش دراري، داك الدراري صحايبنا والاخر اللي ما عمرني شفتو. وانا نقول له واخونا شكونك انت؟ قال لي انا صحيب الدراري. وانا نسكت بقيت كنفكر. قال لي حمزة واسامة مالك اصاحبي؟ قلت له راه جا قبيلة واحد خونا جا ضارب واحد اللبسه ديال الهالوين وقلت ليه طلع راه كاين الفوق. ويقول لي حمزة ناري يا صاحبي شي شفار هذا، يلا يلا نطلعوا ليه يلا. وحنا ندخلوا، سديت الباب سورتو وحنا تمو طالعين كنجرو كنقلبوا على داك خونا، على داك خونا داك الشفار. تصوروا معايا قلبت الدار كاملة وما كاينش، فليت الدار وما بين حتى واحد. جا عندي حمزة قال لي وا صاحبي، قلت ليه شنو؟ قال لي فين هو داك خونا كدوا عليه؟ قلت ليه راه كاين هنا صاحبي، قلت ليه راه كاين هنا كيدور في الدار. قال لي ويلي، قلت ليه اه. وحنا نعاودو كنقلبو مرة اخرى، قلبنا وما لقيناش. وجا عندي حمزة قال لي وا اسامة ياك لاباس؟ قلت ليه راه لاباس اصاحبي انت مالك؟ قال لي ما ضربتي العشبه. قلت ليه اش من عشبه اصاحبي انت، راه كندوي معاك من نيتي. قلت ليه قلب قلب ولا تكون شي حاجة تسرقات. قلبنا كتبان لينا الدار هي هذيك. وداك الدراري مابقاوش بيهضروا معايا، كيسحابوني شي واحد مريض نفسيا، شي واحد كيهلوس. المهم قلت لهم صافي نساو ريحوا. حطيت لهم الحلوة والمناضه، تهليت فيهم. عاد خوتنا بداو كيجبدوا الماسكات ديال الرعب. واه داك خونا عنده شي ماسكات قتالين، دير ماسك وتلصقو في راسك وتمشي توقف حدا المراية تشوف في راسك، انا متاكد غادي تخلعها. مخير فيكم غادي يحطها في حوايجو. وانا عجبوني شي ماسكات درتهم في وجهي وانا نبدا نخلع فيهم كنقول لهم هو انا الجن، انا الشبح، انا العفريت، انا الزومبي. حتى واحد شوية وانا نتفكر ابو خنشه جات لي في راسي، وانا نقول شكون هو داك خونا، علاش قال لي انا سميتي بو خنشه؟ صافي من تما ما بقاش بيحيد لي من بالي، عدت مخلوع، عدت مريح مع الدراري ومنكري. الدراري خالقين السعادة ولكن انا ما خالقهاش، انا مخلوع. المهم ديك الليلة دازت زوينة ناضيه، ولكن بالنسبة لي انا كاع ما تمتعت بها، بقيت غير مريح وحاضي جنيباتي. صافي مني سالين الحفلة الدراري بغاو يمشوا في حالاتهم، وانا نقول لهم الدراري بقاو هنا بيتوا معايا. في الاول ما بغاوش، قالوا لي لا غادي نمشوا. حتى قال لهم حمزة، قال لهم الدراري صافي غير ريحوا هاد الليلة هنا. قالوا لي واخا. مشيت دبرت لهم على المخاد على الغطيان. صافي دخلت انا وحمزة للبيت ديالي، ودوك الدراري مشاو للصالون غينعسوا زعما في الصالون، حيت البيت ديالي ما غاديش يقدر 4 الناس. صافي طفينا الضو بغينا نعسو. واحد شوية حنا نسمعو التقرقي في كوزينه، لحظة اللي سمعت نط كنجري، صحاب لي الدراري بغاو شي حاجة زعما نعطيها لهم. مني مشيت لقيت الدراري ناعسين في بلايصهم، وانا نسولهم قلت لهم شكون اللي كان في كوزينه؟ بقاو ساكتين. عاود سولتهم، هو هضر واحد فيهم مخلوع، قال لي خويا، قلت لي نعم. قال لي راه كان شي واحد في كوزينه. قلت لي شكون هاد الواحد، واش شتيه ولا شنو؟ قال لي كان لابس واحد اللبسه ديال بابا نويل. قلت لي ويلي؟ قال لي اه. قلت له صاحبي وقيلا غير كتخيل. وبدا يحلف لي، قال لي راه بصح اصاحبي شفتو بصح. وانا تلفت لخونا الاخر قلت له واش شتي شي حاجة؟ قال لي لا ما شفت والو، ولكن سمعت التقرقيب. هو يخرج حمزة، خرج من البيت كيجري، مشى direct عند داك خونا، قال لي واش شفتي بابا نويل؟ قال لي اه شفتو. هو تلفت لي حمزة قال لي بابا نويل ديال داك العام اصاحبي اللي كان وقف عليا كيخلع فيا. وانا وليت تما صاحبي مريض ما كبرهوش. حتى خونا قال لي اه راه بابا نويل اصاحبي راه شفتو. المهم طلع لي الدم هذيك الساعة وانا نقول لهم واه الدراري نعسو حتى الغدا. وقالوا لي واخا. واحد شوية وحنا نبداو نسمعو في التقرقيب عاوتاني، كان شي واحد كيقرقب في الكوزينة مرة اخرى. هو يطلع لي الدم هذيك الساعة وانا نوض شعل الضو وتميت غادي للكوزينه بغيت نشوف شكون هذا اللي مرضنا. كيف خرجت وما بالو الدراري ناعسين وسط الدار داخلين مانا ديورهم مخلوعين، حتى مو سمعوا التقرقيب في الكوزينة. كيف خرجت انا وهو يتبعني حمزة، اللحظة اللي الدراري شافوا فيها حمزة وهم يقولوا لي وا حمزة حمزة يلا نشوف حالاتنا يلا. هو يتلفت لي حمزة بقى حاضيني، وانا نقول لهم الدراري ريحوا باتوا هنايا، نتوما مالكم دايرين بحال هكا. بالرجوله انا تخلعت هذيك الوقيته، ما بغيتش الدراري يمشوا وخلوني بوحدي، تخلعت بزاف حيت ما عرفتش شكون اللي كيقرقب في الدار. في ديك اللحظة سكتوا، مابقاو قالوا والو، وانا مشيت الكوزينة تبعوني الدراري. عاد واحد الدري قال لي هو الدراري شنو هو هادشي، وانا نلقى واحد الجبانيه تاع الحريره محطوطة تما وخاوي فيها 4 الوراق مطويين. عاد قال لي داك الدري شنو هو هادشي يا اسامة، قلت لي ما عرفتش. قال لي على مشيت حتى حاط هادشي هنا، قلت لي لا ماشي انا. هو هز واحد الورقة من تما، لحظة اللي هزها لقى فيها السمية ديالو. داك الساعة تخلع وبدا كيقول لي وا اسامة اش كدير لينا بحال هكا، اش كتخلع فينا؟ وانا نحلف ليه قلت ليه راه ماشي انا اللي حطيت داك الشيء يا صاحبي، طيقني. هو نوض الاخر تا هو هز ورقة اخرى هو لقى فيها السمية ديالو، وانا تخلعت هذيك الساعة ما قدرتش نقرب لدوك الوراقي، خفت لناس شي ورقة ولقى فيها السمية ديالي. هو يمشي حمزة تا هو هز واحد الورقة هو يلقى فيها السمية ديالو. قال لي وا اسامة كتفلى علينا صاحبي ياك؟ وانا نقول ليه حمزة. قال لي نعم. قلت لي دابا حلفت ليك وما طيقتيني، شنو بغيتيني ندير؟ شنو بغيتيني ندير باش تطيقني انت؟ وطيقوني حتى الدراري. وبقى كيشوف فيا وساكت، وحتى انا بقيت ساكت. عاد قالوا لي الدراري هز ديك الورقة اللي بقات، قلت لهم لا. هو مشي حمزة كيجري هزها، لحظة اللي قلبها هو لقى فيها السمية ديالي. انا تخلعت هذيك الساعة ما بقيتش عارف شنو طاري تما في الدار. وداك الزليف ديال الحريره كتكون الوالدة مخبياهم، ما كتجبدهم غير من رمضان. ما عرفتش انا علاش كانت محطوطة تما في الكوزينة، شكون اللي خدم بها الله اعلم. واحد شوية نقول الدراري يلا الدراري نعسو، غادي نعسو نخلو الضوا مشعولين. قالوا لي واخا، وحنا نخلو الضوا مشعولين وحنا نعسو. صافي كيف انا غمضت عينيا ويديني النعسه، ما عرفتش شحال نعس ديال الوقت. واحد شوية كنسمع شي واحد كيغوت، لحظة اللي حليت عيني لقيت الضو مطفي وكنسمع شي واحد كيضرب في شي واحد. في داك اللحظة صحابي غير الدراري مضاربين، وانا نهضر مع حمزة. قلت له حمزة. قال لي نعم. قلت له شنو هو هادشي؟ قال لي ما عرفتش صاحبي، راه من قبيلة هو كيتسمع ما قدرش نخرج. وانا نقول لي حمزة واش انت اللي طفيت الضو؟ قال لي لا، مني حليت عيني لقيته مطفي. وانا نقول له ويلي. قال لي اه. وانا نوقف مشيت حدا السيرو ديال الضو وركت عليه وهو شعل الضو. وانا نقول له يلا نشوفوا الدراري مالهم. حليت الباب وانا نخرج ويتبان لي كاين غير الظلمة، حتى الضو ماشي عارف الدار. وانا نبدا نعيط واد الدراري نتوما معاكم طفيتوا الضو. مشيت كنقلب على السيرو ديال الضو وانا نشعلو، كنت لفت كيبان لي غير دري واحد، الدري الاخر ما كاينش. بديت كنعيط عليه وكنقلب في الدار ما لقيتوش، قلبنا الدار كاملة وما كاينش. والباب ديال الدار انا مسورتو والسيروت عندي في جيبي، كان ما يمكنش شي واحد يخرج من الدار. المهم قلبنا الدار كاملة وما لقيناش. واحد شوية وحنا نريحو بقينا كنفكروا شنو غادي نديرو. بديت كنسول الدري صاحبو كنقول ليه وا صاحبي واش انت ما بان لك والو، ما لاحظتي والو؟ قال لي لا اسامة، كنت ناعس عاد سمعت الصوت ديالو كيغوت كيقول طلق مني طلق مني، بحال مضارب هو شي واحد. وديك الساعة كان الضو مطفي ما عرفتش شكون اللي طفاه. قلت لي تنتوما طفى عندكم الضو صاحبي، ما شكون طفاه؟ قال لي ما عرفتش. المهم بقينا كنهضروا ووالو ما عرفنا ما نديرو. حتى واحد شوية هو يقول لنا حمزة الدراري يلا نعسو يلا. وانا نقول وا حمزة كيفاش نعسو الدري غبر من الدار؟ قال لي صافي صاحبي دابا يبان يلا نعسو. كان حمزة فيه الموت ديال الناس. وداك الدريري الاخر صاحب حمزة تلفت لي وانا نقول له وانت شنو بغيتي دير؟ بقى كيفكر قال لي خويا اسامة يلا نعسو تلغدا ونشوفو شنو غادي نديرو، هاد الليلة كتبان خايبة. المهم ما خلاو ليا ما نقول، وانا نقول لهم صافي يلا نعسو. وحنا نعاودو نشعلو الضو. دخلت انا وحمزة للبيت وداك الدري بقى بوحدو تما في الصالون. واحد شوية وانا نسمع حمزة كيشخور كنسمع خر خر، وانا نقول في خاطري باز ليك حمزة باز ليك صاحبي، ما عندك الوجه للتوسع. واحد شوية طفى عليا الضو في البيت. عاد بديت كنسمع داك الدري تا هو كيغوت كيقول طلق مني طلق مني وكيغوت بجهدو كامل. انا بالخف نط للسير ودرت الضو وانا نضربو هو يشعل. حليت الباب بالخف وانا نشعل الضو الاخر ديال وسط الدار. مشيت direct للصالون، مشيت كنجري حتى كنلقى داك بابا نويل اللي حليت ليه النوبة الاولى، اللي حليت ليه الدار. لقيتو قاج داك الدريري صحيب حمزة، شانق عليه بحال بيقتلو، والدري كيغوت. هو تلفت لي داك بابا نويل، شاف فيا قاني حاضيه، هو يضحك معايا. عاد طفى الضو بوحدو. اللحظة اللي مشيت الساروت تاع الضو بديت كنشعل فيه، كيف شعل كنتلفت البلاصة فين كانوا، ما بقى كيبان ليا حتى واحد. بقيت كنعيط على خونا ولكن ما لقيتوش. واحد شوية بديت كنعيط على حمزة، هو نوض عندي قال لي مالك اصاحبي، وانا نقول له قلت له خونا تا هو مشى صاحبي. قال لي فين مشى؟ قلت لي دا داك بابا نويل. قال لي ويلي. قلت لي راه مني شعلت الضو لقيتو شانق عليه بحال بيقتلو. حمزة تخلع وتم جاي قرب ليا، بدا يقلب ليا في جيوبي. قال لي يا اسامة عطيني السيارة وتمشي في حالاتي. وانا ندفعو قلت لي ترجل معايا صاحبي، شنو التصرفات ديال والو، كيفاش غادي تمشي وتخليني بوحدي؟ قال لي راه نتوما اللي عندكم هادشي في الدار صاحبي، خليني نمشي في حالاتي. المهم ما خلى ليا ما نقول هذيك الساعة. وانا جبت الساروت من جيبي عطيتو ليه، قلت لي يلاه صافي سير. قال لي واخا. هو تما غادي كيجري نازل مع الدروج، حتى واحد شوية وهو يعاود يطفى الضو. اللحظة اللي طفى فيها الضو حتى كنسمع حمزة كيغوت كيقول طلق مني طلق مني. ديك الساعة عرفت بلي داك بابا نويل هو اللي شد حمزة. بديت كنقلب على الساروت ديال الضو. اللحظة اللي لقيته وانا نشعلو ديال وسط الدار، مشيت كنجري للدروج وانا نشعل الضو ديال الدروج. تميت نازل مع الدروج ويتبان لي الصنداله ديال حمزة محطوطة في الدروج، والساروت تا هو مليوح تما في الدروج. ماني نزلت عند الباب لقيته مازال مسورد، كان بلا حمزة ما خرجش من الباب. ديك الساعة انا تخلعت ما بقيت عارف ما ندير. عرفت بلا كاين شي حاجة في الدار وغادي يكون غاداك بابا نويل كيديهم شي بلاصة. بديت كنعيط حمزة حمزة، كنعيط على الدراري الاخرين وعلى الدراري وعلى العشران، وما كيجاوبني حتى واحد. وانا نتخلع هذيك الساعة، وانا نطلع لفوق، طلعت البيت ديالي وسديت عليا. صافي ديال شي قسمين بحال هكاك، عاد كنسمع التقرقي في الكوزينة. نط بشوية حليت الباب ديال البيت ديالي، تميت غادي بشوية للكوزينه وكان الضو شاعل. في ديك الساعة ما طفى لا ضو ولا والو، بقى الضو شاعل كيف ما خليته. هو بان ليا بابا نويل مريح في كوزينه كي قاد شي حاجة في كاس. بديت كنقرب منه بشوية بشوية، بان لي بحال كي قاد شي قهيوه. ديك الساعة ما عرفت من نقول، وانا نسولو قلت ليه خويا. تلفت ليا وبدا كيضحك بحال ديما. قلت لي شكونك انت؟ قال لي قلت لك بوخنشه. وانا نقول واش بوخنشه ديال بصح اللي كسرق الدراري؟ قال لي وبدا كيضحك. انا ما طيقتوش هذيك الساعة، ولكن من داكشي اللي شفت ديال الدراري صحابي كيغبروا ليا من الدار ديالنا اللي انا مسورتها، اللي انا مسورتو عندي الساروت. ديك الساعة بحال ما عنديش خيار اخر من غير نطيقو. ونقول له فين هما الدراري؟ قال لي الدراري؟ قلت لي قلت لي فين هما؟ قال لي قلب عليهم. قلت لي فين غادي نقلب عليهم؟ فين ديتيهم؟ وانا نبدا نغوت عليه حتى واحد شوية ويتحيد لي داك الضحكة من وجهه ويقول لي هذاك البروش هذاك البالوك. ديك الساعة مع الخلعة ديالي طلع لي الدم، بديت كنغوت عليه كنقول ليه كيفاش البروش كيفاش؟ قال لي انت اللي بروش. قلت له علاش كتقول لي بروش؟ وديك الساعة انا ما عرفتوش علاش كيدوي، انا نقول ليه شنو؟ وقال لي نهار فلان فلاني مني بلت في حوايجك نسيتي؟ وانا نتفكر نهار فلان فلاني بصح بلت في حوايجي، فقت بيل في حوايجي، كنت ناعس وانا نحلم واحد الحلمة خايبة. انا ناعس وكنحلم براسي ناعس. المهم ما عرفتش داكشي اللي طرا ليا اللي خلاني نبول في حوايجي واش حقيقي ولا غير حلم. في داك الحلم انا كنت ناعس بخير وعلى خير، هذا كنحس بشي واحد عرى ليا رجلي، حيد عليها الغطاء، واحد شوية وواحد يتقشارطي وبدا كيلعب ليا في رجلي. انا صحبت غير شي واحد كيضحك معايا في الدار، واحد شوية بدا كيمس لي في صباعي ديال رجليا بحال كيحسب فيهم ولا كيلعب فيهم، كيقول هذا سرق البيضة، هذا طيبها، هذا نقاها، هذا كلاها. المهم كيبدا يخربق عليا بحال هكا، بحال داكشي ديال الدراري الصغار. انا داك الساعة جمعت رجلي خبيتها تحت المانطه، عاد واحد شوية تدخل هذيك الليل اللي كانت كتمس ليا في صباعي وهي تشد ليا في رجلي الفوق واحد شوي، وانا نبدا نحس بالضفار كيدخلوا لي وسط لحمي. هذيك الساعة تخلعت، عرفت باللي هذاك شي جن ولا شي حاجة. بديت كنغوت بجهدي كامل، ما كيسمعني حتى واحد. في ديك اللحظة انا عارف راسي كنحلم، بديت كنغوت باغي نوض من الحلم، ولكن والو. هذاك اللي تمت غادي وطالع ليا في رجليا. اللحظة اللي وصلت ليا الفخذي، حتى كنسمع الوالدة كتهضر معايا كتقول لي اسامة اسامة. حليت عينيا، كتب لي الوالدة واقفة عليا كتقول لي يا ولد اسامة بسم الله عليك، مالك ولدي ما كبلتي في حوايجك. ديك اللحظة قلبت حوايجي وانا نلقى راسي مشرول في الفراش ديالي. طلع لي الدم هذيك الساعة، ما رضيتش حيت انا كبير وبعقلي. ولكن جات الوالدة تفيق فيا، قالت لي سمعتك كتغوت وبيل في حوايجك. ما عرفت ما ندير، وانا نقول لها الوالدة سيري سيري انا نقاد هادشي. قالت لي لا ولدي لا خليني نقاد لك انا هادشي. صافي جمعت لي الفراش مسكينه، وهي تمشي تجيب واحد القليه درت لي تحت فراشي. وانا نقول لها الوالدة شنو هو هادشي كديري دابا؟ قالت لي كندير لك القلع، راك كنديرو لك ملي كنتي صغير. قلت لها علاش درتيه؟ قالت لي باش ما تعمرش لينا الحوايج. وهي تبدا تضحك مسكينه الوالدة كدوم من نيتها، انا طلع لي الدم ديك الساعة. وانا حيدت ديك القلعة، قلت لها والو ولدي حيد عليا هاد الزبل. قالت لي يا ولدي لما درتيش القلعة راه نقول باك يجيب لك بامبيرز. وهي تبدا تضحك، طلع لي الدم هذيك الساعة. قلت لها صافي صافي ديري ديري. وهي دير لي ديك القلعة، وعادت كل نهار كتجي تقول لي يا اسامة واش بلتي في حوايجك؟ كنقول لها لا. مع الوقت قلت لها مابقاش تسوليني هاد الاسئلة، وصافي حيدت داك القلعة. المهم هاد الجن بابا نويل قال لي باروش على قبل هادشي اللي كان طرا ليا، انا ما رضيتش هذيك الساعة، طلع لي الدم. هو انا نتلاح فيه بغيت نكروشيه، ما كنحس براسي حتى لصقت في الحيط. ما شفت شكون ضربني ولا كيفاش تلصقت في الحيط، حتى كنلقى راسي في جنب الحيط وكنحس بالالام في ضلوعي. ديك الساعة بقيت مكوانسي في بلاصتي، تخلعت منه ما بقيتش قادر نتحرك. هو تما جا عندي بشوية، كيف ما قلت لكم هو لابس اللبسه تاع بابا نويل وهاز داك الشاكوش ديال بابا نويل، وداك الشاكوش كيكون عند بو خنشه، هو اللي كيسرق بيه الدراري الصغار. جا عندي قرب حدايا، هو قرب ليا عند وجهي، قال لي شنو سميتك؟ قلت لي سميتو اسامة. قال لي اسامة عندك تبول في حوايجك بحال داك النهار. هو بدا كيضحك كيكركر، طلع لي الدم هذاك الساعة. هو قال لي عرفتي علاش ما غبرتكش بحال صحابك؟ قلت لي علاش؟ قال لي حيت دخلتيني للدار ورحبتي بيا، درتي واحد الحاجة اللي ما عمرو دارها لي شي واحد. داك الساعة بقيت كنشوف فيه ما عرفت ما نقول ليه، وانا نقول ليه فين هما الدراري؟ قال لي غادي تلقاهم في الكوزينة. عاد تفضل بوحد وعاود شعل، غبر داك بابا نويل من حدايا مبقاش كيبان ليا. تخلعت هذيك الساعة وفي نفس الوقت فرحت، قلت راه الدراري غادي يكونوا تما في كوزينه. وانا تما غادي للكوزينه كنعيط على الدراري، دخلت ما بان ليا حتى واحد. وهي تبان لي واحد الوريقه في جنب داك الكاس ديال القهوة اللي كان كيقاد فيه داك الجن. مشيت هزيت ديك الوريقه وانا نلقى فيها واحد الرسم كبير، انا ما فهمتوش في الاول، حتى بقيت كنفكر شحال عاد بديت كنستوعب داكشي اللي كاين في الورقة. ديك الورقة مرسومه فيها خريطة كبيرة، وديك الخريطة فيها ارقام، فيها 4 الارقام، كاين واحد في بلاصة والجوج في بلاصة والثلاثة في بلاصة والربعه في بلاصة، والبلاصه اللي مكتوب فيها الرقم 4 كتشبه للدار ديالنا من ناحية الديكور ومن ناحية الشوانط اللي ديزين من قدامها ومن وراها. ديك الساعة عرفت بلي انا كاين تما، وديك الارقام الاخرين 1 و2 و3 هما الدراري صحابي، ومن ديك الخريطة اللي راسم ليا هو انا ما عرفتش البلايص فين كاينين بالضبط، ومكتوبه لتحت في الورقة خاصك تنقدم قبل ما يطلع الصباح. وديك الساعة باقي شي 2 سوايع بحال هكاك، حيت الفجر ما كان حتى الصباح. واحد شوية وانا نقول علاش ما نخرجش نقلب على الدراري دابا، حيت اصلا ما نقدرش نبقى في الدار بوحدي. صافي زدت ديك الوريقه وزدت ال portable ديالي، لبست الجاكيت ديالي وانا نخرج. وانا تما غادي الاتجاه اللي فيه رقم 3، واخا كان بعيد شوية على الارقام الاخرين، ولكن بصح كنت بغيت نعاون حمزة صحيبي. تميت غادي كنقلب على ديك البلاصة، كنقلب عاد وصلتني لواحد الشرطة، واحد الشرطة ما كيدخل ليها حتى واحد، تما الشماكريه ما كيقدروش يدخلوا ليها، كيقولوا عليها خايبة بزاف، فيها الزبل وفيها بزاف ديال الحوايج، ولكن اكثر الناس كيقول لك راه مسكونة. المهم الرقم ديال حمزة كان تما في داك الجريدة. تخلعت انا ما عرفت ما ندير، بقيت كنفكر، كنسول راسي كنقول اسامة شنو خاصني ندير دابا؟ واش نخلي حمزة ونمشي في حالاتي؟ اصلا هو كان بغى يمشي وخليني بوحدي. صافي قلت نمشي نرجع في حالاتي. تميت غادي، واحد شوية نبدا نسمع في الضمير ديالي كيقول لي يا اسامة واش بغيتي تمشي وتخلي صاحبك؟ كيف ما شايفين في الكوميكات كيكونوا شادين على شي واحد وكيخرج ليه واحد بحال الملك، وخرج لي واحد من الجهة الاخرى بحال الشيطان، واحد كيقول لي هضره والاخر كيقول لي هضره، وداك الشيء راه حقيقي عند بنادم. داك الشويطه راه وسواس، والاخر الضمير ديال بنادم، زعما الضمير المزيان ديال بنادم. المهم هضر معايا الضمير هذاك الساعة قنعني، وانا تما غادي عند حمزة. دخلت ديك الشريط بديت كنعيط حمزة حمزة، ما كيبان لي والو. وانا جبت ال portable ديالي شعلت الفلاش، تميت غادي بشوية دقه دقه، تميت غادي كنعيط على حمزة حمزة، ما لقيتوش. واحد شوية بديت كنفكر، قلت ياك ما بغى يقولبني بوخنجه، زعما بيجيبني هنايا ويقتلني ولا يدير لي شي حاجة خايبة. تخلعت صافي، يلا دورت ال portable بديت نمشي في حالاتي. صافي رجعت للدار، هذاك بلي شي واحد ناعس في واحد الركاينه. تميت غادي عنده بشوية كنقول حمزة حمزة. عاد بديت كنسمع شي واحد كينين كيقول لي مشيت كنقرب، هو بلي حمزة مربوط تما، مربوط داير لي واحد العيب على فمه وعيني خارجين مخلوع على الجهة بحال غادي يموت. لحظة اللي شفته وانا مشي كنجري عنده، حيدتي داكشي من فمه وانا نحلي داكشي اللي رابطينه بيه. هو يتلاح فيا قال لي اسامة خويا، اسامة صحيبي، وبدا يبكي. وانا نقول لي صافي صافي ما تخافش. وانا وقف وقلت لي حمزة يلا يلا نخرجوا من هنا، هاد البلاصة كتخلع. هو وقف تما غادي معايا بالرجوله، يدي كانوا كيترعدوا على الجهد، كان في قمة الخلعة. غير كنهضر معاه كيتخلع، كينقز من بلاصتو. كيف خرجنا من تما قال لي بغيت نمشي للدار، قلت له ما غاديش نوصلك، راه خاصني نقلب على الدراري الاخرين. قال لي كيفاش؟ وانا نفسر ليه ال plan كيفاش. قلت له واش غادي تمشي معايا؟ هو يقول لي لا بغيت نمشي غير للدار. وانا نقول ليه صافي سير، شنو كتسنى؟ طلع لي الدم هذيك الساعة منه، كبري غير برهوج ديك الساعة. انا نقدتو وبغيت نقد الدراري الاخرين، هو سير كيتبراش عليا، شاف غير جنين واحد ولا جوج هو يتخلع. وانا نقول ليه صافي غير سير، هو تما غادي كيجري معلق. صافي وانا تما غادي كنقلب على الرقم 2، قلت الرقم 1 نخليه هو الاخر، خاصني نتبع الترتيب، حيت كيقول لك لما تبعتيش الترتيب غادي تطرى لك شي حاجة مشؤومه، شي حاجة خايبة. وانا باش تطرى لي شي حاجة خايبة خيب من هادشي اللي عشتو في هاد الليلة. وانا مش كنقلب على الرقم 2، بقيت تابع الخريطة، عاد كنلقى داك بلاصة في واحد الدار خاوية، دار خاوية ما ساكن فيها حتى واحد من سنين بعد مني تولدت انايا، وداك الدار خاوية. وانا نبدا نفكر كيفاش غادي ندخل لهاد الدار، درت بالجناب ديولها ولكن ما لقيت حتى واحد. واحد شوية بديت كنفكر شنو غادي ندير، وهي عندها واحد الجريدة بحال تقول جريدة فيها باب، ومنها كتلقى الباب ديال الفوق والباب ديال التحت، ولكن هاد الجريدة ماشي اي واحد يدخل لها، زعما ماشي جريدة خارجية، ديك الجريدات اللي كيكونوا لداخل ديال الدار. واحد شوية نتعلق في داك الصور، قلت نطل نشوف شنو كاين لداخل. لاحظت لي نقصت طليت، عاد كيبان لي خونا تا هو مربوط وحال عيني مخلوع في قمة الخلعة. لاحظ لي شافني وبدا كينين تا هو كيقول لي وانا نتلاح عنده من فوق الصور. نزلت عنده وانا نحل داكشي اللي مربوط به في فمو وفي ليديه ورجليه. في داك اللحظة تا هو تلاح فيا وبدا كيبكي، كيقول لي خويا اسامة صاحبي اسامة، وبدا كيبكي. تا هو بقى فيا بالرجوله وكيبان مخلوع بزاف، تا هو عيني خارجين. بحال فيه الموت. وانا نبقى معاه واحد شوية بما فاق، مشيت بديت كنحل في ذاك الباب ما بغاش يتحل ليا، كان مسورد، كان خاصنا نقزو من السور. وانا نقول له صحيبي خاصنا نقزو، قال لي نقزو. هو طلع انا الاول، كنتسنى فيه يطلع، هو ما قدرش، كان ما كيتحكمش في رجليه وايدي، كان ميت بالخلعه. المهم بقيت نضارب معاه، نكشني مرضني، بقيت كنطلع فيه، هو كان مرخي بحال البطانة. المهم سخفني داك خونا الرقم 2، مرضني، بقى لي غير رقم 1. اللحظة اللي نقزنا وانا نقول شنو غادي دير، قال لي نمشي للدار، قلت صافي سير على مولانا. هو مشي تا هو كيجري، عطاه الجرة، بقى لي داك الساعة غير رقم 1 صافي بوحدو. كيف شفت البلاصة اللي فيها هو وانا نعرفها قبل ما نمشي ليها، هذيك كانت مقبره تما عندنا في الدريبه. انا ما فكرتش، مشيت كنجري ليها. اللحظة اللي وصلت عند الباب، يلا بغيت ندخل وبداو رجليا كيترعدوا، دخلات، عرفت بلي هذيك مقبره ما خاصنيش ندخل ليها في الليل. يلا درت في حالاتي، قلت غادي نمشي، اصلا هاد الدري ما كنعرفوش، كنعرف غير حمزة وصحيبو، وهذا اللي طرات لي شي حاجة هاني الدعوة. يلا بغيت نمشي وانا نسمع شي واحد بحال كاينين كيقول هذاك الساعة صحابي غير كنتوهم، تلفت ما بان ليا حتى واحد، كانت غير الظلمة. كيف تلفت عاوتاني الجهة اخرى بغيت نمشي للدار، كنسمع المهم مرضني داك الصوت، وانا نقول نمشي ندخل للمقبره. وانا تما غادي داخل كنقلب على داك خونا، غادي بشوية، واحد شوية بديت كنسمع الصوت جاي من القدام. داك الساعة تاكدت بلا الصوت ديالو بصح، تميت غادي بشوية، غادي وشي على الفلاش ديال ال portable زعما الضو، وغادي واحد شوية هو يبان لي صحيب حمزة مربوط تما، ما ناعش، مربوط ومريح، متكي على واحد الحجرة ديال القبر. داك الحجرة كتكون كبيرة، وداك الحجرة مريح فيها بابا نويل، هذاك الجنب وخنجه مريح. مشيت قربت حداه، اللحظة اللي شفتو تخلعت، كوانسيت في بلاصتي، ونسمع الرقم 1 كينين يقول ما كيدير لا ردة فعل لا والو. وانا تما غادي عنده بغيت نعاونو، كل ما قربت لي كل ما عاد الرقم 1 كيبان لي ما بقاش normal. حمزة وصحيبه الرقم 2 مني شافوني داروا واحد ردة الفعل، زعما باقيين هما هادوك، ولكن هذاك خونا ما كاين لا ردة فعل لا والو، بحال حسيت بالفراغ جاية من جهته. ومني وصلت عنده وانا نحل ليه، حليت لي داكشي اللي مربوط به، ولكن ما تحرك ما والو. تما الشوفات ما كانش كيشوف فيا انا، كان كيدير بحال شي واحد حماق، شي واحد طيلي الفريخ كيشوف في شي بلاصة وفاقل. صافي ديك خونا عرفتو بالله حماق هذيك الساعة. عاد سمعت داك بوخنشه كيصفق بايديه، قال لي اسامة برافو عليك. بقيت كنشوف فيه ما عرفت ما نقول ليه. هو وقف تما غادي واحد شوية، هو يتلفت لي قال لي اسامة، وانا كنت حاضر. قال لي نتشوفوا العام الجاي في الهالوين بحال ديما. هو بدا كيضحك ويمشي. مشيت عند داك خونا رقم 1، بديت كنهضر معاه ولكن والو ما كيتجاوبش معايا، بحال تقول طار لي الفريخ ديال بصح. خاينا كنهضر معاه هو كاع ما كاين هنا، واحد شوية بديت كنطرش فيه والو، ما عرفت ما ندير هذاك الساعة. وانا نوض ركبته على ظهري وانا نخرج من داك المقبرة. الحاجة اللي فكرت فيها هي مشي للدار. صافي مشينا للدار، قديت للبلايصه في الصالون هو ينعس وانا ندخل للبيت نعست. نهار اخر وانا نفيق، الحاجة اللي فكرت فيها نمشي عند داك خونا نشوفو مالو. لقيتو مازال حال عيني وكيشوف شي بلاصة بحال المخلوع. كنت لفت لديك بلاصة ما كتبان ليا حتى حاجة، ولكن هو مخلوع على الجهد. صافي ما عرفتش شنو غادي ندير هذيك الساعة. وانا عيطت على حمزة، عيطت عليه قال لي انا غادي نجي. هو جاو داك الدراري صحيبه الرقم 2، جاو دخلوا للدار. لحظة اللي شافوه بحال هكاك وما يدخلوا، ما بقاوش عارفين شنو يديروا، بقاو كيفكروا شحال شنو يديروا. واحد شوية نقول واه حمزة هو الخواف، ويشوف فيا وبدا يخسر في الهضرة. قلت لي صحيبك انت اللي جيتي هنا ودي معاك دي، كان طلع لي الدم هذيك الساعة. وقال لي مالك اصاحبي داير بحال هكا؟ قلت شنو بغيتيني نديرو انت البارح هربتي علقتي انت راجل انت. هو بدا يتنفخ عليا داك الساعة وانا نخشي لمو واحد كروشي، طيحتو الارض وصرت عليه بكروشيات. كاع داك الرعب اللي عشتو البارح في ليلة راس العام خرجتو من هاديك الساعة. حتى بدا داك الدري كيفك فينا كيقول لنا الدراري مالكم دارتو بحال هكا. صافي في داك اللحظة حمزة وداك خونا هزو داك الدري وخرجوه على من الله فين دوه. من وراها داك خونا الرقم واحد ما رجعش ليه العقل ديالو، بقى مفرفر مسكين بحال هكاك. وحمزة تا هو مبقاش جا عندي للدار، قال لي صافي ما بقيناش حنا صحاب. صافي تا انا طلع لي الدم وانا نقول ليه هنيتيني تا غبرهوش. وكانت هادي هي النهاية ديال القصة. la famille ديالي ما تنساوش like بحال ديما و partage مع الدراري صحابكم. وبالنسبة للناس الجداد اشتركوا وفعلوا معكم الجرس باش يوصلكم ديما الجديد، ونتشوفوا في قصة جديدة ان شاء الله.